الاخوان، المغرب كامل كيقلب على الكاس ديال الذهب وكل شيء كيقلب على حرف الياء. واليوم الاخوان غنوريكم واحد الطريقة سهلة وبسيطة باش تقلبوا على حرف الياء. وهذه تحية لموالين الحوانت اللي بغا يعرفوا هذه المسالة هذه. شفت واحد الفيديوهات قبل، ولكن ماشي مسالة بسيطة ولكن ماشي صحيحه. كيجي كيدير الضوء ديال التليفون، خاص تكون واحد البلاصة مظلمة ودير التليفون من تحت من هنا، ولكن للاسف ما كيبين والو. ولكن اليوم هاد الطريقة كيفاش الاخوان اللي بغيتي تعرف الحروف اللي كاينين في هاد الكاس ديال دانون، وبالاخص الحرف ديال الياء، حيت الناس كيقلبوا على حرف الياء. الطريقة الاخوان، كتشعل غير الضوء ديال ال pile ديال التليفون ديالك وكتجي كديرو يعني في هاد البلاصة، في القنص ديال هاد البلاصة هادي، وتحاول يعني كتطابقوا مع هاد البلاصة بالضبط. شوف كما كتشوفوا، ها هو هنايا هذا حرف اللام، كما كتشوفوا ها هو الحرف راه باين. نقلبوا عاوتاني دانون اخر عاوتاني. شوفوا هذا الاخوان حرف الصاد، شوف كما كتشوف هذا سيدي. نعاودوا نشوفوا واحد اخر، هذا حرف اللام، هذا هو الحرف اللي كاين في الدانون هذا. وهذا نشوفوا عاوتاني هذا كيقول لك جرب حظك مرة اخرى. وهذه هي الطريقة الاخوان كيفاش سهلة وبسيطة. شحال من واحد كيقول لك اوديك ما هاد الدانونات يعني محلولين كتقلب، وحنا دابا غنحلوا دانون قدامكم وغادي تشوفوا اليوغورت اللي فيه. ها هو الشكل ديالو، ها هو مسدود، غنحاولوا باش نحلوه كما كتشوفوا. ها هو الحرف اللي لقينا اللي قلنا لكم حرف الصاد، وها اليوغورت ها هو كاين. والطريقة بسيطة وسهلة، وهذه الاخوان اللي كيقلبوا على حرف الياء في الشركة ديال دانون. والسلام عليكم.